جوج قبطات ديال الخرشوف نقيتهم، نصو طيبته مع الحيمات، هاد النص اللي بقى شايط ملي كنت نقية درت واحد البانيو فيه الماء وعصير الحامض وطرف الحامض باش يبقى محتفظ على اللون ديالو الخضر. خديت الماء هو غليان، غادي ندير فيه هاد الخرشف بطرف الحامض، وغادي نزيد عليه شوية الملحة، غادي نزيد عليه شوية الفورص بحال هكا تقريبا معلقه كبيرة. هذا اللي تيحتفظ له على اللون ديالو خضر ما تيتغيرش. نحاول ندخل هاد الطحين في الخرشوف ونشعل عليه. دازت 5 دقائق غادي نطفي على البوطه وغادي نصفي هذا الخرشوف بحامض وغادي نخليه. دابا ها هو برد، غنديرو في واحد الساشيه. ها هو حيت الهواء. ايوا لالا غادي نديرو في الفريكو منين نبغيو نخضرو به.